حنا في الحقيقة هذه الوثيقة ديال البكالوريا الى من تيكون النتائج، والنتائج غادي يتم الاعلان عليها يوم 19 يونيو، من تيكون النتائج هاد التلاميذ تيبغيو يتوصلوا بالورقة بالبكالوريا ديالهم في واحد المدة اللي هي قليله، لان هاد الورقة هي اللي تتساعدهم باش الملفات ديالهم لا في داخل الوطن او خارج المغرب. وهذا تيجعل بان هذه العملية الا بغينا نقصوا من زعما كاين الوقت الزمني اللي هو ضروري باش نعطيوهم نسلموهم هاد الوثائق، راه ما يمكنش. كان شحال هادي كان على الصعيد الجهوي بعض المدراء تيدوزوا 3 ايام او 4 ايام هما غير تيوقعوا. يمكن نعطيكم مثال ديال الدار البيضاء اللي كانت خصو يوقع على 60,000 attestation في 3 ايام ولا 4 ايام، وهذا تيجعل بان خص واحد الوقت، واحد المدة اللي هي ما يمكنش نقصوا منها. هذه العملية اولا غتساعدنا باش نقصوا من الاجل ديال تسليم هذه الوثائق. ثانيا غتساعدنا ايضا باش نقصوا من الامكانيات ديال تزوير هذه الوثائق. هذه الوثائق هي وثائق اللي الاوراق هي من اوراق اللي هي غتكون من بنك المغرب، la reproduction غتكون على الصعيد الجهوي، غادي يكون فيهم واحد ال QR code اللي تيضمن كل المعلومات، وفيهم من طبيعة الحال هذا ما تيتم زعما كاين la reproduction ديال هاد les attestations حتى تيكون تمت المراقبة ديال اللائحة ديال الناجحين وتم المصادقة على هذه اللائحه. وهذا manuel، هذا ماشي électronique، ولكن بعد هذه المصادقة تيخرج l'attestation، تتخرج à travers le système de reproduction. غنخليو الطابع ديال الاكاديمية اللي هو الطابع العادي ديال الاكاديميه. donc اللي تنغيرو هو غير ما تكونش signature manuelle. هذا غادي يساعدنا باش هاد الوثيقه، بعض الاحيان بعض الجامعات تطلب من الطلبة باش بان يديروا copie certifiée conforme ويراقبوا شنو هي l'authenticité. دابا في المستقبل هذه العملية كلها يمكن لها تتم عن بعد. كل جامعه لا في المغرب ولا خارج المغرب يمكن لها تدخل لواحد المنصة اللي تدخل المعطيات، وهذه المنصة تتقول لها واش هذه الوثيقة كاينه ولا ما كايناش. اضافه على هذا، تا النتائج ديال البكالوريا، النتائج حسب المواد، حتى هي غتكون وثيقة اللي هي مضمونه، زعما كنت تنضمنوا l'authenticité ديالها. اذا هذا في الحقيقة غادي يسهل على واحد العدد ديال الطلبة اللي هما ناجحين في هذا سميتو واحد العدد ديال العمليات اللي كانوا تيقوموا بها، اللي هي زعما كاين تتطلب اجراءات اللي هي معقدة بعض الاحيان او تتطلب الوقت. donc هذا اللي هو جديد في هذه العمليه. وحنا عندنا امل بان احنا دابا اليوم نطبقوا على الباك، ولكن في المستقبل يمكن نطبق حتى على المستويات اخرى.